والله انت طاغي بالاصفر، انا طاغي بالرصاصي. متجبر بالاسود اصلا. ربي يساعد بي. السلام عليكم، اهلا وسهلا فيكم في برنامج تحدي المعلومات، اقوى برنامج معلومات في العالم. ردوها علينا ان استطعتم. كل حلقه نتكلم عن شيء معين واحنا الاثنين نبدع. حلقه اليوم المتوقع ان الاخ يتجبر. اعشق كرة القدم يا جماعة. حلقه اليوم عن كره القدم، ولكن خلينا نقول غرائب كره القدم. هذه الحلقة يا جماعة ما راح تكون فقط متخصصة لمحبي كرة القدم، لا والله راح يحبها الجميع، رجالا ونساء، شيوخا وصبيانا، جن وانس، كلهم راح يستمتعون معنا اليوم. وهذا هو جبروت برنامجنا، برنامج تحدي المعلومات. اقوى برنامج معلومات في العالم. انا محمد عدنان. عبد الله الغافري. شوف يا جماعه، عشان الموضوع عن كره القدم، عبد الله مكيف مبسوط على الاخر، جاي لابس النادي اللي بيحبه، لابس كذا. انا يا جماعه من كنت في برنامجي بلبس تيشيرتات رياضيه، خلاص مليت، خلاص هات الكجول وخلصني. انا جاهز اليوم، ورجاء ما بحد يجاملني ان محمد اوريدي يعرف في كره القدم وانا ما اعرف، فانتم بتكونون طيبين. لا معلوماتي بتكون اقوى من معلومات محمد اليوم. الحلقتين اللي قبل فزت عليه في التقييم يا محمد، لكن الحلقه ذي صدقني راح افوز في التقييم. ليش؟ لانك انت راح تنصدم، تقول المعلومه هاي طلعت من عبد الله. بس لما انت تقول معلومه انا بكون متوقع ان المعلومه تكون وايد جباره من محمد. تظلمنيش في التقييم في الاخير، التقييم هو اللي بيننا وهو المنصف، في النهايه الجمهور راح يقيم. زين، في شيء ما نبي ننساه. ايش هو؟ المعلومه الكذب في الحلقه الماضيه. مين اللي كذب في الحلقه الماضيه؟ مين اللي ارتدى رداء الكذب؟ مين اللي امتهن الكذب؟ مين اللي نصب واحتال عليكم يا جماعه؟ انا اللي كذبت في الحلقه الماضيه يا جماعه، وكانت الكذبه عن معلومه الصين، الاكس لايف. هذه هي كانت الكذبه من والى، ما في لعبه كذي وما حد مات في اللعبه. هي الفايز يا جماعه، هذا اللي فاز بالسحب. بس بذمتكم ايش رايكم في التاليف؟ وش رايكم في الكذبه؟ وفي ناس صدقوها على فكره. ولا تنسون يا جماعه تشاركونا اراءكم في تويتر، هاشتاج تحدي المعلومات، حط ميمز، حط معلومه، حط اللي تبيه. واجمل المشاركات راح تشوفون في نهايه كل حلقه، فبالتالي خليكم معنا لنهايه الحلقه عشان تشوفوا اجمل مشاركات الحلقه الماضيه. لا تنسون ان في كل حلقه طبعا في كذبه، من اللي راح يكذب اليوم وراح يفوز معنا بال$1000. اكتبوا الكذبه هذه في الانستغرام، من الشروط انك تسوي فولو، والجائزه $1000 راح توصلك لعندك وين ما كنت، فوق اي ارض وتحت اي سماء. يا رب عاد خلاص، عاد تشوفون الحلقه وتستانسون وقاعد نشوف فيوز وتفاعل، لان اول حلقتين كانوا نار وهي حلقه بتكون نار. بس نبي اشتراك، لا يا جماعه، لا ارجوكم، لا يا جماعه، سكسوكتي على المحك. ابى اطير هاي من عنده، بوصل مليون قبل نهايه السنه. قبل نهايه السنه سكسوكتي على المحك ستايل روبرتو كارلوس. تتوقع اي موسم راح يجيب فيوز اكثر كتوتل؟ فلوس؟ فيوز. فيوز، مشاهدات. الاول ولا الثاني؟ رسميا الثاني. خبرتنا زادت وجمهورنا زاد، اكيد حنتالق. وكسبسكرايبرز يعني الموسم الاول اخذ 330 تقريبا. الموسم الثاني وصلني خبر من الجبل الاسود انه لن تنتهي سنه 2022 2021 الا وانت عندك المليون. بس السؤال الاهم، حلقاتنا الاحلى وين؟ في الموسم الاول ولا الثاني؟ الجواب هذه عند الجمهور. 5 تعليقات يبسطونا. طيب يا جماعه، راح ينطلق في حلقه اليوم في المعلومه الاولى. يا عبد الله جاهز تخسر للمره 3 على التوالي؟ حجره ورقه مقص. ترى قاعد يغش يا الربع، قاعد يتاخر. لا والله، لا والله. ايش فيه اليوم؟ ايش فيه؟ هو مو بعاجبني. ورقه مقص. Really? حجره ورقه مقص. ترى قاعد يغير يا الربع، غشاش. ناروتو عنده شرنجة، ارحمني. والله قاعد يتاخر. حجره ورقه مقص. اسمع المعلومه هذه يا محمد، ومتاكد ان انت حتى لو كنت تعرفها يمكن تعرف ربعها او نصها، لكن الان بتاتيك الحقيقه كامله. شلون بلشت كره القدم؟ بلشت كره القدم؟ شلون بدات كره القدم؟ الشعب الصيني رسميا. نعم. خذ مني البدايه الرسميه، خذ مني كلام صحيح. فريق ضعيف. ترى اعرف المعلومه هذه، ادري ان الصين كانوا يلعبونها، بس لا هذه مش البدايه اللي انا اتكلم عنها. البدايه اللي الكل يعرفها بدايه الانجليز. الانجليز دائما يقول لكم اللي بدوا كره القدم القرن ال19. لازم في قصه. شلون يعني واحد قام من النوم مثلا ابي اشوت؟ لا، في شيء تعرف لعبه الرugby اللي هي بعرفها الكره اللي شكلها بيضاء. ايوه، ولازم توصلها ما ادري. نعم. هني كانت بدايه الفكره. هذه لا نبي نستخدم ريولنا، فجاه كذي نبي نحرك الكره هذه. عشان كذي ليش سموا اللعبه سكر؟ كانت الرugby يسمونها رقر. من القوانين اللي كانت تضحك في كرة القدم سابقا 1863. انا ما قلت لك السنة متى بدأت. 1863. اكبر من ابوي ب99 سنة والله. الله يعطيه طولة العمر. بس ابوك ابدا، يعني لو كانت الحلقة عن الشريعة اوكي. هاي ابوي وابوك. على فكرة انا ابوي مدرس شريعة، ابوه مدرس شريعة. من القوانين اللي تضحك، ايوه، ما كان في عارضة. انت اخبر. سوري شنو القائم وشنو العارضة؟ ذكرني. القائمين. ايوه، وبينهما عارضة. كان في قائمين بس ما كان في عارضة. اذا زي الرugby. عليك نور. الحين قاعد تستنتج انت. ليش كان هذه من بداية قوانينها السخيفة، او يعني هاي كانت بدايتها، ما كان فيها
بالضبط. عارضه شوتها في السماء فوق، اهم شيء بينها جول. يعني راموس ما بيضيع ولا بلنتي. والله حلو والله حلو والله حلو والله حلو والله حلو. زمان مرة واحدة مرة واحدة لا مرة واحدة. لا والله من حسن حظك محمد، اليوم العبك استانس، قول اي شيء. كرة ما القدم راح تكرهني لا بالعكس راح احبك، ابيك تمتعني لان الحلقة عن كرة القدم. طب ايش بس مو بحلقة عن البحر تسولف عن زيدان. طيب شو ما حكيت لك ابوي خيست لما قلت لك انا ابوي ليش خيست؟ يعني محمد انا اللي اكتشفته الحين ان انت مش محب لكرة القدم، لا انت محب انك تتكلم في شيء ما له خص في الشيء. لانك يجيب طاري ابوك في كرة القدم. بعشق محمد خلاص اسمع إيش؟ من القوانين الغريبة كل ما تجيب جول تبدل ملعب. ايش؟ الحين مو احنا نلعب شوط كامل، شوط ثاني نبدل. المفروض قبل يوم سالفة انه ما في قائم تجيب جول تبديل شوط. اول مرة بسمعها. اقرا مترك اليوم. يعني لو فريق مسخرة كذي اي كلام، ضعيف. وفريق وايد قوي جبار، اكثر واحد بيتعب من الحارس. حارس من هناك لهناك حبيت ان البدايه تكون أسست شلون الحلقة. بلشت، لان نعم. البدايه فشلون بلشت كذي. جميل 8 من 10. شكرا والله شكرا طبعاً. لان هذه اضعف معلومه عندي اليوم. راح اترك اليوم. فكرتك جيتني راح افوز في تقييم حلقه كره القدم مع محمد عدنان. هذه تتسجل اتوقع عندي، هذه تتسجل ها. للتاريخ طبعا. طب صحيح يا عبد الله، انت ليش لابس السد؟ يعني بعرف انك بتشجع برشلونه. لا شوف، لا الزعيم غير. اشمعنى السد؟ الزعيم غير، هاي اولا الزعيم غير. اول نادي حبيته، انا حبيت نادي السد قبل نادي برشلونه. ولعبت فيه. نعم عليك نور، جايك الكلام. انا لعبت في نادي السد، كنت حارس مرمى، حارس اساسي طبعا، يعني من جيل حارس مرمى. تقريبا جيل حسن الهيدوس وشوي قبل. حارس مرمى ضايع. حارس منتخب وكابتن منتخب. يا عفو. اي والله، بس عقب انتقلت الى كره الصالة. تبيني اقول لك تاريخ بقول، بس انا يعني ما. يعني تعشق هذا الكيان؟ طبعا زين. ترى انه من افضل الانديه العربيه؟ توب 3. احسنت وانا اتفق معك. طيب يا عبد الله، انا ترى مستمتع اليوم وهذا شيء غريب. شوف يا عبد، انت بدعت في المعلومه الاولى. انا قبل ما ادخل لك ببعض المعلومات المتخصصه، خليني اثقفك انت والمشاهد ببعض المعلومات هيك العامه خطرت على بالي، معلومات جميله من حقك تتفلسف راح اليوم. تحبوها شوف يا عبد الله، معلومتي الاولى عباره عن ميكس معلومات سريعه. ميكس رهيب وعجيب. جاهز خذ. احنا عرب صح؟ احنا عرب. هي التيم كل عرب. في حدا عندنا مش عربي يا اخوان؟ كلنا عرب يا جماعه. يا عرب يا اللي معانا يا عربي. بتعرف انه عندنا رقم حلو عربيا مثلا في كاس العالم. احنا مثلا انه اكبر لاعب مارس كرة القدم في كأس العالم دخل لعب كأس العالم. مين هو؟ لا كذي شايب. مين هو؟ لا ليش احس انه سعودي؟ لا غلط. لا مش سعودي. اتوقع يعني. بس لعب ضد السعودية. الرقم انضرب ضد السعودية وكأنك قربت او شميت الريحة. هو لاعب مواليد شهر يناير 1973، ولكن في مونديال 2018 كان عمره 45 سنة و5 شهور لما لعب. معقولة مش حارس مرمى؟ هو حارس مرمى. توقعت لانه حراس المرمى يعمرون. بس مين؟ صحيح يعمرون في كرة القدم طبعا، مش في طبعا معروف المعلومة صح. الربط بعطيني مين هو؟ اشهر الحراس عندنا محمد دعيع. غلط. محمد دعيع مواليد 72 مش هو. بس ما لعب. المصري عصام شوالي. عصام الحضري يا عصام الشوالي. عصام الحضري لعب وعمره 45 سنة و5 شهور وكان ضد السعودية. مش بس هيك، وفي المباراة تصدى لركلة جزاء. ايش؟ تصدى لركلة جزاء وعمره 45 سنة و5 شهور. صد بلنتي لفهد المولد. تجبر بس ايش بلنتي ثاني في نفس المباراة سلمان فرج سجلوا فيه. لطيفة أخرى، الفيفا أكبر مؤسسة ومنظمة لكرة القدم، كلنا بنسمع، حتى ما بيحب كرة القدم بنسمع فيفا. أي شو فيفا الفيفا تأسست في سنة 1900. سمعت انك بتكون سفيرهم قريب، شيء في شغل في فلوس بانس. انا ما قلت يا جماعه، عبد الله اللي بيحكي. انا مش مخول اني احكي. أوكي. بس انت سامع ما صار شيء رسمي، لكن يطبخها على ان شاء الله. ان شاء الله ممكن لو تعرض الحلقه تكون انطبخت. مين رئيس الفيفا حاليا؟ جياني انفانتينو. عرفت انا اقرا اقول اقرا. جياني انفانتينو بتعرف انه عشان تعرف شو يعني عشان يا جماعه تعرفوا ايش قوه الفيفا. هل تعلم انه بروتوكوليا جياني انفانتينو يعامل معامله الرؤساء والوزراء وحكام الدول؟ هذا شيء بروتوكوليا ولا يعني يعطونا وجه؟ لازم يعني مجامله ولا هاي شيء رسمي؟ بمعنى اخر الفيفا كنا نتكلم عن دوله، عن كيان جبار يستحق الاحترام والتقدير. ولذلك واحد مثل كريستيانو رونالدو اللي هو لاعب كره قدم هو اعلى انسان في تاريخ البشريه عنده متابعين في السوشيال ميديا وفي الانستغرام، هو رقم 1 على. ليش مش ممثل؟ ليش مش مغني؟ ليش مش رئيس؟ صح. ليش لاعب كره قدم؟ كرة القدم تجمع الجميع. ولذلك بسألك سؤال يا عبد الله، لو خيرت انك تختار احد صديقين، واحد منهم يكون صديقك الثاني لا، كريستيانو رونالدو ولا كيم كارديشيان؟ واسمع يا عبد الله، انت سنجل، ما حدا بيقدر يلومك على جوابك على الاطلاق. يعني كيم كارديشيان تصير صديقتي قبل ما تاخذ كيني ويست ولا بعد؟ او كريستيانو قبل ما يتزوج. لا مو نتفلكس يا محمد. غلط سؤال غلط اسحب. ارجع ريوايند ما بتفكر في الموضوع. كده كريستيانو يكون صاحبك، مالك
كريستيانو الاقوى على الاطلاق. واخر لطيفه من لطائفي في المعلومه الاولى. يا عمي اي لطائف ايش فيك؟ اقدم كره قدم موجوده في العالم حاليا وين موجوده؟ غصبي بيفوز في التقييم. عبد الله المفروض تنصفني وتعطيني تقييم جبار، بس اقدم كره وين؟ كره جبار، لازم انا وياك نروح نشوفها في يوم من الايام. موجوده في الصين، عمرها 450 سنه، تخيل 450 سنه، مصنوعه من مثانه الخنزير وجلد البقر. الله لو عجبتك. انا لا اعرف بما لا اعرف ولا اهدي بما لا اعلم، انا مش جايب المعلومه من اباطي. يعني هاي كوره؟ طبعا كره موجوده لعبوا فيها مباريات؟ نعم مثانه الخنزير وجلد البقر. تعيدها بعد؟ تقييمي كان بيكون 9.5 كان، لكن على المعلومة الأخيرة الصراحة لا تزعل محمد، لا تزعل، لأن أوقات واحد ممكن يحط معلومة تخرب على المعلومات الباقية، معلومة كانت وايد سخيفة الأخيرة، فأنا أعطيك 9 يا محمد تستاهل. نزلت نص علشان مصنوعة من مثانة الخنزير. شنو الكلام هذه؟ اسمع المعلومة هذه، تبي غراب عن كرة القدم؟ هات مثل لك هالمعلومة عن القرود. الشيخ مش في حلقة حيوانات مال، ايش بتخبص؟ لعبتي الغرابة يا محمد، شو بجيب لك كرة القدم مع القرود. كيف؟ يقول لك يوم وصلوا منتخب زائر اللي هي زائر اللي هي الكونغو الديمقراطية؟ قسم لانك وحش، انا كنت ابي ارجع للاسم الجبار. انا جغرافيا جبار ورب الكعبة. الكونغو الديمقراطية حاليا اسمها. يوم وصلوا مطار فرانكفورت في المانيا مونديال 1974، لانه المانيا نظمت مونديال 74 و2006. لا يا جماعه هاي قام يخرب معلوماتي. 74 يخرب بيتك. طبعا نعم. مالها زين، ماله هذا بدي افريقي ماله؟ أيوة. اللي الان منتخبهم ضعيف يعني على اساس كان قوي. اسمع اول وصول انت اسمع حبي تعرف اذا كان قوي ولا ضعيف. يقول لك يوم وصلوا المطار لعيبه وصلوا المطار عندهم شنط في النهايه يحطونها الجمرك وكل حاجه. ايش لقوا داخل شنطهم؟ ايش له؟ قرده ميته. لا والحيه ليش ميته؟ ميته. هو اصلا ليش قرود؟ بالضبط اللي بالجمارك وايد استغربوا وقالوا يا جماعه ممنوع شو اللي قاعد تسوونه؟ شلون قاعد تجيبون قرده ميته عندنا؟ طبعا وزعلوا الفريق وعندهم حجه قويه. ايش في؟ قالوا يبا هاي وجبتنا الرئيسيه، القرد المشوي وجبتنا الرئيسيه، نحب ان احنا ناكلها ومتفائلين فيها، لان احنا ما وصلنا الى هالبطوله هذه او هالنهائيات الا وقبل كل مباراه، قبل يعني مع التصفيات نضرب على احلى عشاء قرد مشوي. الجمارك الالمانيه قالوا لهم صارت مشكله، لا صارت مشكله، قالوا يا جماعه ممنوع الاجسام الغريبه هذه الميته ممنوع انها تدخل. ايش قاعد تسوون؟ ايش قال لك الفريق؟ قاموا يهددون يا القرود تدخل يا احنا ما نشارك البطوله ننسحب. كبروا الموضوع، دليل الموضوع كبر، وصل الموضوع صار دبلوماسي بين الدولتين. الوزاره زائر والمانيا وزاره الخارجيه الالمانيه دخلت في الموضوع. تعالوا يا جماعه خذوا منتخبكم الوطني قاعد بيعمل لنا غربله في الملعب في المطار، ايش عم بصير؟ وصاروا راحوا لفوا من اللي فاز في القضيه خلينا نقول؟ أيوه. القرود. دخلت القرود الى المانيا، تم شويها وتم اكلها. طيب اكيد المنتخب الان حصل على مراده فتجبر في البطوله. خسر 3 مباريات وكل 14 جول. فيعني شو اقول لك؟ هاي اكبر دليل يا محمد ان هذه كلها خرافات. في ناس للاسف عرب يقول لك والله انا اذا اكلت هالشيء قبل المباراه افوز. يا عمي على فكره اكثر ناس تتطير وتهتم الايطاليين. صدق الايطاليين اكثر ناس تتطير. شو لبست اللون اليوم اللي فزت فيه لازم البسه المره الجايه. جنون. طبعا انت تدري ان التطير حرام قطعا، هذه لا نقاش فيها. تجبرت يا عبد الله. شيء غريب ها؟ جئت بمعلومه انا ما بعرفها، انا ما بعرفها والمشاهد العادي ما بيعرفها ولا مشاهد. والمعلومه حلوه يعني لطيفه. انا اليوم وايد يعني متامل اني افوز في الحلقه. ولك 9.5 والله لك 9.5 والله انها جميله ولطيفه وخفيفه الدم وغريبه وجباره. عبد الله المعلومه الجايه بصراحه بس اتمنى انها تكون معلومه، هي معلومه وسريعه كمان. الله عليك اشك بصراحه يا عبد الله، هي معلومه كثير بتحزن بصراحه، وانا سلفا بعتذر للجمهور الكريم على اللقطات راح تنحط لانها حتكون جدا مؤذيه قاسيه، يعني قاسيه، لقطات مؤذيه وقاسيه. نعم كرة القدم فيها وفيات، وياما شفنا لاعبين سقطوا على ارض الملعب، واخرهم كان إريكسن اللاعب الدنماركي في بطولة اليورو اللي كان بيموت، والحمد لله رب العالمين انهم لحقوه بعد ابداع من الجانب الطبي واللاعبين والزملاء وما الى ذلك. ولكن نعم لعبة كرة القدم فيها وفيات شهدتها التاريخ اكثر من مثلا من لعبات زي سباق سيارات، سباق راليات. انا جاي احكي لك عن قصتين شاهدتهم بنفسي، يعني كنت احضر تلفزيون رسمي، عم بحضر تلفزيون وذلني ما شاهدت. لا ما صارت لي، ما صارت لي، لا ما قد شفت. تكفى شنو الشعور؟ وكانت الصاعقة مرتين، شفت لاعبين بيسقطوا امامي ولكنهم توفوا، والفرق بينهم 5 شهور. ايش؟ 5 شهور بينهم؟ خذ الاولى في 26 يونيو 26/6/2003 في فرنسا في ملعب جيرلون، ملعب نادي ليون. سقط ابن نادي ليون والمولود في مدينة ليون، ولكنه مش فرنسي، كاميروني، مارك فيفيان فويه، في بطولة القارات. سقط في أرض الملعب في وسط الملعب بالضبط، فجأة ما حدا احتك فيه تماما، سقط. وكانت اللقطات مؤلمة ومرعبة جدا،
وتصدرت ثاني يوم كل وسائل الإعلام الشكل القشعريرة العالمية. يا أخي. ورسميا كانت نهاية قصة حزينة جدا لحياة طبعا مارك اكيد وقفت فيفيان. المباراه، اكيد طبعا. استكملت المباراة وفاز منتخب بلاده الكاميرون ووصل إلى المباراة لحظه شوي النهائية. لحظه شوي لا لحظه شوي، لان هذه يمكن معلومه اهم من ذيك. والله ما استكملت المباراة. يستحون. كملوا المباراه. كمل المباراة طبعا. تتوقف المباراة، ولكن يا عبد الله ما بيعلن عن وفاته في أثناء المباراة، لا يعلن الوفاة، بيتم نقله وبعد ذلك يتم إعلان الوفاة بعد 5 شهور. 25 يناير 2004 كان عمري 14 سنة، كان عمرك 12 سنة، ولكن في بنفيكا هناك في لشبونة في البرتغال سقط ميكلوس فيهر اللاعب المجري على أرض الملعب بعد ما كان نازل بديل في الشوط الثاني في لقطة شهيرة جدا. دخل مشى شوف، يوم يموت وهو يلعب بدله كان احتياط. كان احتياط، نزل شوي دقائق، لقطة شهيرة، حس بتعب، نزل شوي ارتفع وسقط على ظهره. عرفتها. وبدأوا كل اللاعبين بالبكاء، وكانت من أصعب اللحظات ومن أصعب اللقطات. اللي شعره طويل صح؟ شعره طويل وأشراني. والله العظيم إنه كم كان عمره؟ هلا حتحزن، كان صغير 24 سنة. الموت لا يعرف عمرا ما يعني. بيعرفه. يعني هل هاي نعدون بالاصابع اللي ماتوا مثلا، يعني وايد اللي ماتوا وشوي اللي ماتوا، يعني كرة قدم ترى في النهاية المفروض انه ما يصير فيها موت. لا يا عبد الله بصير فيها موت، وعدد الذين توفوا في الملعب حسب الاحصائيات اللي استطعنا ان نرصدها 191 حالة وفاة في الملعب، ولكنها في شتى بقاع العالم، في يعني شتى. الرقم اللي قاعد تقوله كان مرعب يتكلم عن رياضة طبعاً. المصارعة مثلا. طبعا، وهذا فقط في 150 سنة احنا نعرفها. قيمني يا عبد الله. عبد الله المعلومة اوكي اختصر الموضوع. 7 يعني حبيته ولا لا؟ 7، وعلى فكرة كنت بقول 6 بس 7 لأن 2 منهم أنت شفتهم بعيونك، وهي شيء صراحة لامسوا قلبي، لامسوا قلبي. لامسوا قلبه. لامسوا شنو؟ لامس قلبي. خذ المعلومة هذه هات متعني. اللي أتوقع أنها راح تفرح مين؟ ربعنا وحبايبنا الشعب الباكستاني. شو دخل باكستان كرة قدم؟ هني السيرج يلعب دور. لعبة كرة القدم في باكستان تحتل المراكز الأخيرة كرياضة محببة عند الشعب طبعا الباكستاني. بيعشقوا الكريكت. مثلا هذا كريكت ولا جولف اللي بعمله؟ لا كريكت والسكواش بعد والسكواش مثلا دولة فيها 226 مليون شخص، مرتين قد مصر. ورياضة كرة القدم ما لها أي أهمية عندهم عن جد أبداً. ليش باكستان ما بيحبوا كرة القدم؟ ليش؟ مع أن على فكرة ما شاء الله الشعب الباكستاني معروف بالجسد الجبار وبالعضل أجسادهم وبالطول نعم صحيح. والسرعة يمكن حتى عندهم وكل حاجة، يعني جد لو بس صحيح. فكروا انهم يلعبون كرة قدم يقولوها اهتمام. شو نقول البرازيل شق بس ما اعطوها اهتمام. ايوه طب وش هلا دخل كرة القدم في باكستان؟ الله عليك. منتخب باكستان فشل انه يوصل كاس اسيا 11 مرة، كاس اسيا تكفى. يا الله. كاس اسيا 11 مرة فشل انه يوصل كاس اسيا. اخر تصنيف للفيفا باكستان كم رقم تصنيفه في كرة القدم؟ كم؟ 199. وربك على فلسطين احسن الحمد لله رب شيء العالمين. قبلهم ما في من اضعف 10 منتخبات في طبعا العالم. هذا يدل انه ترى عندهم منتخب، بس عشان الناس اللي ما لهم في كرة القدم لا ترى عندهم منتخب مو بلهالدرجة. هات المعلومة. شو المعلومة؟ لكن باكستان تعتبر دولة مهمة ولها تأثير كبير ايوه في عالم كرة القدم. غير صحيح. ايش دخل بالضبط انا هذا ايش دخل؟ انا هذا بسمع منكم من المتابعين. ايش دخل؟ ايش دخل؟ ايش دخل يا عبد الله؟ ايش دخل؟ سؤال آه. شنو اهم شيء في كرة القدم؟ يعني شنو اهم شيء؟ يعني هاي الحين الملعب صح؟ يلعبون بشنو هم؟ بيلعبوا بشنو؟ اي شنو يلعبون؟ تيشيرتات وبلايز وقمصان. يلعبون بايش؟ فوتبول. بالكورة. كرة. 70% أيوة. من الكرات التي تصنع في العالم كله تصنع من باكستان. عرفت إيش جبروت الأهم؟ الصناعة. جبروت الصناعة. ضحكت علي على المتابعين ولفيت في كرة القدم. هذه اللفة كلها سويتها علشان اقول لك ان اساس كرة القدم هي الكورة في النهاية، هذا شيء رئيسي في الملعب صح ولا لا؟ طبعاً. 70% من كرات العالم تصنع في باكستان. الجودة عالية جدا، الجلود اللي عندهم خرافية، الايادي العاملة رخيصة طبعا هناك، فكل العوامل تقول الكورة ما تولع ولا تصير حلوة الا باكستان، يطلعون ابيها من هناك، ابيها من هناك. جبروتك يا باكستان. ايش رايك في المعلومة هذه يا محمد؟ ايش رايك في اللفة اللي سويت لك اياها عن باكستان؟ جميل والله. وقلت لك ليش شيء مهمة في عالم كرة القدم. والله انها معلومة جميلة جدا. 7.5 رسميا 7.5. تستاهل وتحية تستاهل. لاخواننا الباكستانيين. ما في خوف من دنيا. طيب يا عبد الله شوف هذه المعلومة راح احكيك اياها الان. حلوة ولكن الصاعقة في نهايتها، الضربة في النهاية. في لاعب يا عبد الله اسمه أنخيل دي ماريا صح؟ معروف. اللاعب أنخيل دي ماريا كلنا بنعرفه صح؟ أنخيل دي ماريا صنع مجد الأرجنتين، خاصة قبل شهر من الآن تقريبا في نهائي بطولة الكوبا أمريكا، وأخيرا صنع مجد ميسي خلينا نقول.
رايك فيه؟ قاعد تزبط. دي ماريا يا عبد الله من افضل ما انجبت الارجنتين في اخر 15 سنه. هذا اللاعب يا عبد الله لعب في انديه كبيره جدا، منها ريال مدريد، احسنت، باريس سان جيرمان، احسنت، مانشستر يونايتد، وقبل ما يروح للريال كان يلعب في نادي بنفيكا معروف. البرتغال. معروف جميل جدا، معروف. مجموع انتقالاته لو جمعنا سعره 180 مليون يورو، ما يجعل واحد من اغلى لاعبي العالم من سعر الانتقالات. بس ليش احس ابراهيموفيتش اكثر بوايد؟ لا وايد صحيح. انتقل. لا مش اغلى. لا رونالدو البرازيلي اوف. نعم. عبد الله كم سعره لو كان لاعب؟ عبد الله لو بدنا نبيعه كلاعب كرة قدم فعليا كحارس كرة قدم. كحارس مرمى حسب الاخبار وصلت 52,000 دولار. اعلاني اغلى. يمكن تحكي لي يا عبد الله ايش دخل لاعب التقفل بدي ماريا؟ انت بتعرف. طب المشاهد بصراحه بصراحه طب ما توقعت تجيب معلومه اساسيه عن دي ماريا. طب المشاهد اللي ما بيعرف دي ماريا وين الاستمتاع؟ ايوه يا سلام. انا خبيث. لما كان صغير دي ماريا كان يلعب في نادي اسمه توريتو في الارجنتين في بلده الام. سنه 92 كان عمره 4 سنين بس موهوب جدا. انتقل من نادي اسمه توريتو لنادي اسمه روزاريو سنترال من الانديه الكبيره. كان عمره 4 سنين؟ 4 سنين. شنو 4 سنين قاعد ينتقل؟ مو فاهم ترى. انت خلاص شافوه انه موهبه جباره جدا. 4 سنين النشء بيهتموا بالواحد من هو صغير. شافوا انه في موهبه في نادي اسمه توريتو، ولد اسمه انخيل دي ماريا، فنادي روزاريو 4 سنترال. سنين كرة. نعم يا عمي احنا عندنا اللي 4 سنين بطل في عرض الايادي، ما في اي لعبه عنده. موهوب جدا هذا، بيعمل لك كنترول وبيعمل بيعدي من الاولاد وهيك. والله صدمتني. انت شوف الصاعقه وين؟ اخذوه نادي روزاريو سنترال من نادي توريتو. انخيل دي ماريا الجبار، تتوقع شو المبلغ اللي انتقل فيه؟ اوكي يضحك، اكيد يضحك. كم المبلغ؟ اذا انا قلت انه 950,000 دولار. 7,000 دولار؟ 7,000 دولار. ها انزل شوي. صدق؟ 3,000 دولار؟ اقل. 600 دولار. 20 كرة. كرة؟ كرة؟ ورب الكعبة ما اندفع فيه ولا ريال. نادي توريتو كان بدهم كرات، ما عندهم كرات يتمرنوا فيها، فاعطوهم موهبتهم انخيل دي ماريا هذه المعلومة الجامدة. وروزاريو سنترال اعطوهم 20 كرة يلعبوا فيها. هاي لازم عيارته تكون بكور. مسكين والله. انخيل دي ماريا المليونير العنيف صانع مجد الارجنتين تدري لو ما قلت هذه انتقل في بداية حياته ب20 كرة فقط. كيف المعلومة الجبارة؟ قسم بالله صدمتني. حلو ولا؟ يعني موضوع ان المعلومة تكون من 4 لا تزعل. لا تزعل لان انت جبت لي معلومات ويكيبيديا يعني باختصار. انا جايب لا انا جايب من ويكيبيديا. لا يعني معلومات اسميها معلومات ويكيبيديا. انا ويكيبيديا. انا ويكيبيديا. كم هدف سجل ما ادري شو يعني من 4 تروح 6.5 تروح 6.5. شكرا على معلومة الكور هذه. يستاهل 6.5. سجلوا له النتيجة. اسمع المعلومة هذه يا محمد. يمكن سمعتها وانت صغير. انا من الناس اللي سمعتها وانا صغير. أيوة. وهذا اللي خلاني اسرج عليها. يعني انا كنت اقول انا سامع عن سرشت صح؟ عليك. اسمع هات متعنا يلا. سنة 1948 سنة النكبة الفلسطينية. اوكي 15/5/1948 كانت النكبة الفلسطينية قبل 73 سنة. نعم. اللهم حرر فلسطين. قول امين. امين يا رب العالمين. والله يا محمد فلسطين تستاهل حلقة كاملة بروحها. مو مجاملة فيك. الشعب العظيم هذه. الشعب الفلسطيني راح يعشق جلدك. يعشق جلدك. يعني بيحط جلدي هني. سنة 1948 وبدعوة من الاتحاد الهندي لكرة القدم البرازيل جاوا لنيو دلهي عشان يلعبون مباراة ودية مع منتخب الهند. لكن المشكلة ان الهنود ما اخذوها بودية كلش. طبعا بدهم يلعبوا جد. خليني اقول لك كم المباراة. عبد الله هي صح مباراة ودية بس في ارضك وبين جمهورك بدك تلعب جد ما بدك تخسر طبعا. بيتسجل طبعا بالتاريخ يعني طبعا البرازيل عليك نور. طيب شو صار؟ انتهت المباراة هني على قولتك وهنا كانت الصاعقة. أيوة. انتهت المباراة 7-0 للهند. برازيل لمين؟ للهند. وهني الناس بيبدون الحين لحظة الحين انا متاكد ان في ناس بيبدون يقولون هاي سالفه السحر. ايوه هذه سالفه السحر. القصه المنتشره بس الناس كانت تغلط بتواريخها وكانت كانوا يقولون 30-0 لا اوفر. انتهت 7-0 للهند. 7-0 يقول لك ما قدروا البرازيل يسجلون اي هدف. يا الهي. ولين بعد 10 سنين على فكره البرازيل ما كانت عارفه من الهند ما كانت عارفه شنو السر القوي. عقب بعد 10 سنين انتشر خبر ان الهند كانت مسويه السحر على هاي المعلومه اللي حتى الناس انا متاكد ان بعضهم يعرفونها ان السحر يقول لك السحر على خط الجول هي مجرد اكياس لو صادوها المنتخب البرازيلي وراحت كان الامور طيبه. ولذلك بين الشوطين ما لاحظوا اصلا البرازيليين انه كان في تيم يشيل اكياس من هني ويحطها في الجول الثاني. ايوه اكياس يا عبد الله. طب هي مرئيه الناس بتشوفها. انا لما اقول لك كيس يعني مو بكيس يعني مره فيك الله يتذكرها الكبر لا يعني لا
اكياس صغيره صغيره لحين شو بصير نفسيه اللاعب؟ شو بصير للاعب؟ انا مهاجم جبار رايح بدي اسجل جول، شو اللي بصير؟ ليش ما بسجل؟ الحارس في ذاك اليوم او في ذيك المباراه ما صد ولا صده، الكور تقول بلنتي راموس كل برا الجول، كله برا. طبعا برشلونه اكيد انه راح يجيب على راموس، صار مع باريس سان جيرمان خلاص صار حبيبي. طيب اوكي المهاجمين بطلوا يسجلوا. shit. Here we go again. طب الهند كيف سجلت 7؟ هو منتخب ضعيف، جسمه ضعيف، اكتافه ملزقه في بعضها وراسه. انطرك تسالني السؤال هذه، كيف سجلوا 7؟ المباراه في وين؟ في نيودلهي. من اللي داعي من الهند داعي البرازيل. ما راح يتغدون؟ حاطين لهم بلاوي في الغداء. ايوه اصلا سنه 48 يعني حتى السحر كان منتشر في الهند ترى. يعني يا جماعه قد تكون بدايه المعلومه عندنا من احنا صغار انه الهند عملت سحر وكذا، بس عبد الله فصل ابو المعلومه بالسنه بكل شيء بالنتيجه الصح. مبروك عليك يا عبد الله، 8.5 من 10 في هذه المعلومه. والله بتعتني. نعم تجبرت 8.5 احسنت. هذا ثمن التحضير الجيد، انت محضر على تتجبر. تواصلت مع الاتحاد الهندي وتاكدت من الموضوع. عبد الله معلومة الجاية صاعقة إلك وللمشاهد. مين أعظم أمة في عالم كرة القدم؟ البرازيل. سلم علي، البرازيل. ولذلك ليش المعلومة اللي حكيتها إنه الهند لما فاجأت العالم بالبرازيل فازت على البرازيل، في البرازيل جبارة جدا. طبعا البرازيل تعتبر أعظم كيان مارس كرة القدم. 5 كاس عالم. 5 كاس عالم. متى كانوا؟ اتوهقت اللي انا شفتهم 2002 في الكرة الجميلة واليابان 98 لا دول فضح. فرنسا انا فزت عليهم في 98 في الساندوني في 12/7. مالك؟ اعطيك ال5 مرات. في 1958 في السويد البرازيل لاول مره في العالم بطله العالم بقياده بيليه 17 سنه. المره الثانيه في 1962 في تشيلي البرازيل بطله العالم. وفي 1970 في المكسيك المره الثالثه. وفي 1994 في امريكا بعد ما روبرتو باجيو حط الكره في السماء وفاز بالركلات الترجيحيه. وفي 2002 اللي انت شهدت عليها في كرة الجنوبية واليابان. حلو. كم تقييم المعلومة لحد الآن؟ لا إلى الآن 1.5 إلى الآن، بس أنا أدري إنه راح يصدمني ويصدمكم. البرازيل تعتبر منبع للنجوم والمواهب طبعا والأساطير واللعب الجميل المهاري. رونالدو وبيسموه رونالدينيو. يا سلام عليك، ريفالدو. يا سلام عليك. نيمار مؤخرا. روح قديم. بيليه جارينشا زيكو سقراط جاروتشا ما خلاص هي رونالدو ورونالدينيو وريفالدو، هاي الثلاثه تحطهم بدايه القائمه. نيمار بزر حق اللي هالو الحين بس يعني. شو الكلام هذا المؤذي يا عبد الله؟ بيليه طبعا واحد ما ينسى. طب في ناس في جيل كبير بيتابعنا الان بيعشق زيكو، في ناس بيعشقوا سقراطيس. الدكتور سقراطيس ما بصير هذيك. جارينشا بال 62 بيليه ما لا تغلط. اوكي بيليه اوكي المهم بس سقراطيس ما حد يعرف، ما حد ما شو اسمه؟ مغناطيس ما مش اشتغل مغناطيس. اسمع شو اسمه، بدك اسمه الحقيقي؟ لا تستهبل. لا حافظ اسمه سوكراتيس برازيليرا سامبايو دي سوزا فيرا دي اوليفيرا، هذا اسمه الحقيقي. هاي اسمه ولا بس ورد الفيسبوك؟ فبالتالي عبد الله خلينا نتفق، سلم علي رسميا، نتفق ان المنتخب البرازيلي هو منبع النجوم والمواهب في العالم، وبالتالي اطلقوا عليهم اسم اللعب الجميل، وبالبرازيلي اطلقها بيليه بالمناسبه اسمها جوجو بونيتو، يعني اللاعب الجميل في البرازيل. حلو؟ اوكي حلو جميل جدا، متفقين لحد الان. يرقصون بالضبط، ولذلك سموهم رقص السامبا او رقصوا السامبا. حلو، بس اسم المنتخب السيليساو. حلو كثير. طيب جميل جدا. لحين ما خلصنا. ومع ذلك عبد الله شفت كل هالجبروت اللي حكيناه على البرازيل؟ يستاهلون. تخيل انه في منتخب واحد في العالم فقط البرازيل مش قادر يفوز عليه. لا شنو، لعب معاه مره واحده ولا ايش؟ لعب معهم 4 مرات مش قادر يفوز عليهم ابدا، لا بودي ولا برسمي. منتخب اسكندنافيان يعني اي دوله، يعني بين فنلندا وبين السويد وبين الدنمارك وبين النرويج وبين ايسلندا. مين؟ ايسلندا؟ لا يا ضعيف. الدنمارك؟ لا يا ضعيف. البرازيل فازت على الدنمارك في مونديال 98 في دور 8 3-2. السويد؟ لا يا ضعيف. الهند الاشقر العملاق من وين؟ يا عمي ما اعرف منو هند اصلا، يعني محمد لت من هاي؟ النرويج. اوف النرويج ما قدروا عليهم البرازيل. النرويج العنيفه. يعني كم كانت تنتهي المباريات؟ 4 مرات لعبوا مع بعضهم، مرتين فازت النرويج ومرتين تعادلوا، وواحد منهم في كاس العالم 98 النرويج فازت على البرازيل. فاذا المنتخب الذي شكل عقده للبرازيل هو المنتخب النرويجي. احسنت يا بطل. تعلمتني شيء جديد. تعلمتني شيء جديد يا محمد. قيمني 8. شكرا لك. 8 نعم 8. يعني بصراحه يعني ليش انا اعطيها 8؟ اولا لان عن البرازيل، ثانيا لان في معلومه جديده الواحد يروح يقولها في المجالس، ثالثا اي مباراه الحين بين البرازيل والنرويج انا بصراحه بتحمس عليها. طبعا لو صار والبرازيل فازت لاول مره في التاريخ منذ خلق الله سيدنا ادم عليه السلام قبل 3000 عام. نعم صحيح. محمد صح الحلقه على كره القدم. ايوه بس ما يصير ما نجيب طاري الفلوس. تعشق المصاري وتعشق تجيب سيره كل شيء، بتلبس في كل شيء، بتجيب المصاصير يعني لا يعني بصراحه لازم نتكلم عن اغنى
5 لاعبين في العالم. أغنى. كم عندهم في الرصيد؟ كم عندهم في الرصيد؟ أغنى 5 لعيبة في العالم، لكن الإحصائية هذه طبعا 2020. وراح أقول لك كم طلع في 2020. هالمرة ما راح أبلش من الخامس، راح أبلش من الأول. الأعلى؟ اي الاعلى، لان بصراحه مو بوايد غريبه، الاعلى هو ليونيل ميسي، ما تحتاج حماس، ما تحتاج حماس. ما بقول لك كم ثروته الحين، اصبر شوي، بقول لك كم دخل في 2020. دخل في 2020 126 مليون دولار. طبعا الفلوس هذه تنقسم قسمين، ما راح ندخل في تفاصيل. اللي هي راتبه كلاعب، راتب اعلانات بالضبط. الراتب 92 مليون، باقي الامور 34 مليون. كم النت وورث عنده؟ الحين في الحساب كم عنده؟ هذه ثروته كم؟ ايوه اعطيني اياها. 600 مليون دولار. لا انا ادري الناس قاعد تقارنه بجيف بيسوس وما ادري ايش، لا ترى في النهايه هو لاعب كوره يعني، اوكي، ويصرف كثير وفي امور كثيره يعني. نعم. فعنده الحين 600 مليون دولار. التوب 2 بدون ما اسالك يا محمد، كريستيانو والله رونالدو. تفاجأت، والله فكرت رونالدو الاول بصراحه. كريستيانو رونالدو عنده اقل من ميسي ب 100. 500 مليون. 500 مليون دولار، نص مليار رسميا. زين شنو المدخول في 2020 كريستيانو رونالدو؟ كم؟ 117 مليون في 2020، 117 مليون دولار. اللي رزقهم يرزقنا. 70 مليون راتب، يا سلام. والباقي مداخيل ثانيه. حلو. طبعا ممكن الناس تجي وتقول مثلا يسرج لقى بيكم اغنى، ولا انا اتكلم عن اللي يلعبون الان. نعم. الان كل اللعيبه اللي اعطيهم أنا- 5 يلعبون الحين. كمان فكرتك حتجيب ديفيد بيكهام في القصه. لا التوب 3 منو يا محمد؟ الان حيرتني. استنى ليش ما شوي. قريت الاوراق اللي عندي يا محمد؟ لا والله ما شفت شيء. ها فكر. معقول جارث يعني بيل؟ قلنا جارث لاعب- بيل؟ جارث بيل؟ لحظه شوي، قلنا لاعب بسهل لك بعد غلط. قلنا لاعب برتغالي وقلنا صحيح. لاعب ارجنتيني، يلا دوله اخرى، ترى دوله اخرى. ها برازيلي. اها اوف معقول؟ اذا نيمار. عليك نور. نيمار دخل في 2020 96 مليون دولار. اللهم افعرنا واغنيهم. الراتب أيوة. 78 مليون، والباقي عليك الحسبه. اعطيك معلومه جباره. ها. سبحان الله، معناته الفلوس إلها دخل بالشهره والنجاح. هذول الثلاث لاعبين انت ذكرتهم، لو قلبت ميسي ورونالدو بالترتيب، هذول هم اعلى 3 لاعبين في كره القدم عندهم متابعين على الانستغرام. كيف انا ادخل لك المعلومه؟ صح. رونالدو اكثر لاعب كره قدم يتابع انستغرام، ثاني اكثر لاعب في الانستغرام يتابع هو وأتوقع- ميسي، والثالث نيمار. هذا أكبر وهذول دليل. هم الثلاثه صح. هم الاغنى كذلك. هذا اكبر دليل انه لما يجي نادي يمسك لاعب ويخليه وما يخليه يروح او يشتري لاعب، قاعد يفكر مو بس في لعبه في الملعب، بزنس. احسنت. يبيع التيشيرتات شلون والجمهور شلون، يعني اكيد. صح كلامك. الاكثر أحسنت. شهره نعم أحسنت. ممكن يكون اللي سبب. بجيب فلوس بجيبه، صحيح. اللي ببيع قمصان بجيبه. كم النت وورث حق نيمار؟ كم؟ 200 مليون دولار. يعني انت لو تتخيل نيمار عنده اقل من النص من نص رونالدو، من نص رونالدو. ثلث ميسي. يعني ميسي وكريستيانو طايرين. وتجب تفرعنوا رسميا. اعطيني امين الرابع، ابسطني وعلمني مين الرابع يا محمد. منتخب تحبه؟ مين في فرنسا؟ معقول كيليان صغير، ولد شهر 12 1998. طب معقول جريزمان؟ لا محمد قاعد تزعلني والله قاعد تزعلني. هاي وانا مقرب لك. لاعب يا اخي مؤخرا صرت تكرهه لانه ضيع فريقك. زين معناته هو كيليان امبابي. انت ما بتعرف امبابي اسمه كيليان؟ امبابي اسمه كيليان والله. ما بتعرف امبابي اسمه كيليان؟ ده حسيت ما اضعفك يا عبد الله. انت عم تفكر في شيء اخر، بتفكر بالاسم مسروق بالاسم، عم بتفكر بشيء اخر. كيليان امبابي الصغير 23 الرابع اغنى. لا على فكره ترى اخر سنه سنتين 3 الفروقات مش طبيعيه اللي صارت، ولا تنسى اني انا قاعد اتكلم عن 2020 اللي طالع على الساحه من 2017 ب4 سنين. عنده 95 مليون يعني تقريبا نص. اي نص تقريبا نص اللي عند نيمار تقريبا. نيمار 200 هو 95 عنده. ثروته كام؟ يحمد رب البزر. شو السالفه يعني؟ 95 مليون دولار. وللعلم دخل في 2020 42 مليون دولار، منهم 28 راتب، 28 مليون راتب، ب 14 تناتيف اعلان على نايكي. الحين وصلنا حق الاسم الخامس يا محمد، اللي انا تعمدت اخليه اخر شيء وما حبيت اني ابدا فيه. مين حيكون هذا الحين الخامس؟ احنا قلنا فرنسي. ايوه. ها؟ ايوه. وقلنا برازيلي. ايوه. وقلنا برتغالي. وارجنتيني. وقلنا ارجنتيني. الخامس هيا ترى قبل ما تقول لي اسمه، ايوه. من وين راح يكون؟ اسباني؟ بيني تجبر. بيني تجبر. لا غلط. مش ورا. انا ترى عندنا قاعد اتاخر، ما امل لكم، لكن ابيكم تفكرون مع محمد. ها يلا ابيكم تفكرون معه. الحين انتم قاعدين جروب تطلعون. جبته تقريبا. ها. بلجيكي. لا اخطأت. لا يلا اخر محاولة. عرفت رسميا. كرواتي. الدولة عربية يا محمد، سلم علي. ها سلم وانت تقولها.
محمد صلاح. جمهورية مصر العربية هي في التوب فايف، اللاعب محمد صلاح. بالله عليك. عرفت ليش خليتها آخر شيء؟ أنا ما توقعت يكون توب فايف للأمانة يعني. جبار. انا نسيت فعلا راتبه من اعلى الرواتب في انجلترا. صحيح. دخل في 2020 37 مليون دولار. بسم الله ما شاء الله، اللهم زد وبارك. ايوه. كم عنده في الحساب؟ كم؟ 90، يعني أقل من مبابي بخمسة. خمسة نعم. دخل منهم 24 راتب ما شاء الله. و13 مليون مداخيل أخرى. استثمار. نعم. ودعايات وغيرها. والله ابو مكه بيستاهل. كم تقيم المعلومة هذه مع العفشة مالتك؟ مع العفشة. بعشقك رسميا والجمهور عشقك. وفيها لانك محمد دخلت صلاح. على عالم المال وعالم كرة القدم وجمعتهم مع بعض فحصلت على 9 رسمية. جبرت عبد الله. يعني تقريبا قبل ما محمد يقول معلومته الأخيرة أنا فزت اليوم تقريبا. شوف يا عبد الله، المعلومة الجاية يا عبد الله غريبة وعجيبة وصاحقة وماحقة ما في حل. لازم أبي ختامها مسك محمد. ختامها مسك. يلا. بدي اخلط لك الان سياسي برياضة. ايش دخل؟ كيف انت من شوي؟ Wait a minute. لا بصراحة مو بيش دخل. هالايام السياسة مع الرياضة حوارجيك. حلو. لأن حوارجيك كرة القدم بالسياسة. ضروري صراحة. زين حلو. جبت لها ذكر تعال نرجع لورا 47 سنة. سنة 1974 كان كأس العالم تبع ألمانيا. حلو أوكي، كثير؟ أوكي. عشان توصل لكأس العالم لازم تفوز بالملحق. مباراة كانت بين تشيلي والاتحاد السوفيتي، كانت يلعبوا مباراتين مع بعضهم ذهاب وإياب، اللي بيفوز بالمجموع بيتأهل لكأس العالم. حلو كثير؟ لعبوا المباراة الأولى في موسكو، انتهت 0-0، راحوا يلعبوا المباراة الثانية وين المفروض؟ في تشيلي في سانتياغو. إيه؟ ولكن حصلت الصائقة. يا هالصواعق اللي عندك اليوم. السوفييت رفضوا يلعبوا هذه المباراة في هذا الملعب في تشيلي، بالتحديد في مدينة سانتياغو. لازم في سبب. لأنه في تشيلي صارت قصة كبيرة. في رئيس اسمه أوغوستو بينوتشيت عمل انقلاب على الرئيس السابق اللي اسمه سلفادور أيندو. تعرف شو عمل بينوتشيت في كل حلفاء أيندو؟ جابهم على هذا الملعب، في الملعب. جابهم على الملعب أعدمهم رميا بالرصاص بتأييد من أمريكا. فبالتالي السوفييت قالوا ما بندخل ولا بنلعب في ملعب جرت فيه هذه الدماء وصارت فيه هذه يعني المجازر. السوفييت كلشهم الحنونين يعني عاد محمد خلعك يعني ترى روسيا يعني. والله انك كلامك سليم. لكن ماشي. والله انه كلامك سليم يعني. رفضوا يلعبوا المباراة. طب يا جماعة تواصلوا مع الفيفا، يا فيفا حلوا لنا الموضوع. غيروا الملعب. لا قلنا ملعب ثاني. الفيفا رفضت انها تلعب على ارض محايدة، بدكم تلعبوا غصب عنكم في هذا الملعب الذي اقيمت به الجرائم. شو اللي صار؟ ها السوفييت ما راحوا على المباراة. 3-0. نزلوا هذا قرار زمان. نزلوا التشيلاوية، منتخب تشيل نزل ولعب المباراة امام 15,000 متفرج. اول مباراة في التاريخ تلعب من قبل فريق واحد، فريق في الملعب. تشيل تلعب ضد العدم، ما في خصم، بتناقلوا الكرة بين بعضهم، بتناقلوا الكرة بيلعبوا تمرات، ما في خصم. وصلوا عند الجول، جول. طيب ونزلت الجماهير تحتفل. 15,000 متفرج، مباراة مدتها نصف دقيقة فقط، 30 ثانية، سجلت جول تشيلي واحتفلت بوصولها لكأس العالم 1974. كيف المعلومة بالله؟ صراحة نار. كيف والله بالله؟ العظيم ان المعلومة عمرك نار. سمعت من قبل؟ ترى اغرب شيء في المعلومة صراحة ان لعبوا المباراة. طبعا. هاي تحس فيها اهانة، يستهبلون عليهم. عن جد ليش تلعب؟ خلص خصمك لا انسحب. والجمهور مستانس ونازع، تسليك في تسليك. 15,000 متفرج اجى على الملعب ليحضرها ونزلوا يحتفلوا مع اللاعبين وتأهلنا لكأس العالم 74. طب ما في خصم، ما في خصم عمي، ما في خصم. كله عشان ايش؟ والله ما بنلعب في ملعب استخدم قبل فترة، قبل شهرين بس، استخدم قبل شهرين لإعدام حلفاء النظام السابق. تخيل. المعلومة بصراحة يعني انا بعطيها تقييم عالي. ليش؟ لانها ديب ومستحيل تجي على بال حد. جنون العظمة. كم تقييمها يا عبد الله؟ 8.2 يا محمد. بارك الله فيك، شكرا لك، شكرا على الإنصاف. كن منصفا يا سيدي القاضي. ختامها مسك ودماء شوي. نعم فيها انقلاب عسكري وقتل واعدامات وكذا. كيف كانت الحلقه يا عبد الله؟ شو رايكم يا جماعه في حلقه اليوم؟ عالم كرة القدم قدمنا لكم اياه بطريقه مختلفه. يعني فكرتوا نعطيكم معلومات في كرة القدم؟ بصراحة انا استمتعت واتمنى نعم، قطفنا من كل بستان من كل قبيلة رجل. من كل بستان زهرة. اوكي، اتمنى تعطونا رايكم سواء في الكومنتات تحت او تشاركون في تويتر في هاشتاج تحدي المعلومات. ميمز، معلومات، فيديوهات، صور، بناخذ الاحلى ونحطها نهايه كل حلقه. ولا تنسوا يا جماعه في معلومه كذب، واحد كذبها اليوم، واحد امتهن الكذب اليوم، اخذوا مهنه وكذب عليكم في معلومه كذب. المطلوب منكم يا جماعه هو انكم تحطوها في خانه التعليقات عند عبد الله في الانستغرام يا جماعه. وعطني فولو في السناب والانستا. شو قاعد اسوي حق نفسي؟ قبل ما نختم من اللي فاز اليوم. يا سلام، جبار. توقعت صراحه، انا توقعت اني راح افوز. والله تستحق الفوز. الانسان اللي بتعب واللي بيحضر واللي بيعمل. انا وشو ما اكون شاطر، اوكي انا استحضرت معلوماتي من دون تحضير، جبتها من مخي، انا جاهز حاضر، ولكن مع ذلك دائما يفوز الانسان اللي بيحضر. حضر درسك بتفوز. كيف شكل جسم الشخص اللي استمتع معنا كل هذا الوقت وحدا مش عامل اشتراك؟ يا عم اعمل اشتراك
يا ابي مشتاق وزن خلاك الزلمه نبي نوصل مليون قبل نهايه السنه ان شاء خلي الله. الزلمه ينبسط يا جماعه، صار يوتيوبر جبار ورب الكعبه. اراكم على خير، سلام. ابدا لا، الحلقه راح يتمتع فيها الرجل وراح تتمتع فيها اجين. ابدا لا، اجين من عندي ابدا ما قلت عن الجيز. ها مو بلحس، هاي ابوه بياخذ الايباد وجهي يعود، فهمت؟